صباح الخير، معكم بالعمري عالية لويزا، مخرجة جزائرية. درت بليزيور فيلم دوكيومونتير و كلكو كور ميتراج فيكسيون. كي كنت في لافاك في بجاية كان عندي صديق واسمو عبد النور حوشيش، كان دار لي رونكونتر سينماتوغرافيك تاع بجاية اللي هو دوك موعد معروف في السينما في الجزائر. هو كان لي تو ديبي تاعو في هذيك لا بيريود، وانا كنت نستنى غير هذيك لا بيريود باش نروح نستنى غير لي رونكونتر هذوك باش نروح نشوف لي فيلم. تما كي بدات ما باسيون تاع السينما وتاع لي فيلم، وكنت اشاك فوا يكونوا هاد لي رونكونتر نروح نخدم كبينيفول او ميم طون جون بروفيتي باش نهضر مع لي رياليزاتور، نسيي نشنش من نعمل هيك باش نتعلم. كي كان في عمري 27 سنه جيت للجزائر العاصمه وبديت نخدم اون طونك كونسلتانت محاميه في السمعي البصري في الاوديو فيزوال. تماك لي شغل فريمون دخلت في الدومين. انا في الحقيقه كنت حابه نبدا في الجانب الفني تاع السمعي البصري، بصح كم على بالكم في الجزائر ولا في بارتو دون لو موند كي تكون قريت ادمينستراسيون دونك يحطوك ديريكتومون في لاكاس تاع ادمينستراسيون في الخدمه. مي هذا الشيء سا ما با فريني، او كونترير باسكو عاوني باش ندير معارف في الاوديو فيزوال، وعرفت بزاف لي تكنيسيان اللي ولاو دي زامي وميم دي ممبر تاع العائله تاعي نقدروا نقولوا اللي عاونوني ابخي كي بديت نرياليزي لي فيلم تاعي من الجانب التقني والمادي فيما يخص الماتيريال. وانا عطيت لنفسي وقت، قلت نمد لنفسي عام باش نسي نطور في هذا المجال ونخرج من الجانب الاداري ونروح للجانب الفني، واذا ما قدرتش نشوف كيفاش ندير. وفينالمون عام كفاني وبديت ابخي عام بديت نرياليزي دي توت بيتيت فيديو. هيئه الامم المتحده اونو فام كانوا يحوسوا فنانين باش يديروا ورشه فنيه في دار عبد اللطيف لمده 15 يوم. انا ديبوزيت لا كانديداتور تاعي، جي تي سيليكسيوني. دونك كي رحت لتماك سيتي ما بروميير رياليزاسيون فيديو في دار عبد اللطيف. الناس كي جاو عجبتهم بزاف لا فيديو، وجايو بزاف دي روتور ايجابيين بزاف. دونك هذا الشيء سا ما انكوراجي، ميم لا فامي تاعي جاو وشافوا كامل عجبهم. دونك سا ما انكوراجي باش نزيد نخدم ونوري اترافير لا فيديو لا رياليتي تاعي، الحقيقه كيما نشوفها انا بعينيا. جاتني فكره باش ندير اول فيلم وثائقي تاعي اللي كان اسمه اونيك بوين دي زد، وهو عباره عن سي دي بورتري تاع 7 جزائريين يخرجوا من القالب الاجتماعي المفروض عليه في الجزائر بصفه خاصه وفي العالم بصفه عامه. في الفيلم هذا تاعي الوثائقي الاول لقيت مساعده كسوا في الجانب التقني ولا في لي تكنيسيان اللي عاونوني باش نفيلمي، ولا حتى في لا بوست برودكسيون اي في المونتاج. وهذا غراس لي زامي تاعي التقنيين اللي كانوا يخدموا معايا افون كي كنت نخدم في الاداره. قدمت الملف تاعي للورشات تاع الجزائر اللي هي مع انستيتو فرونسي اللي هي تكوين بور لي بروفيسيونيل تاع السينما، ويعاونوك فيه باش دير ان دوكيومونتير. دونك جي بريزونتي ما كانديداتور والحمد لله تم اختياري، ومع زوج مخرجين وحدوخرين ومجموعه تاع التقنيين. كانوا 3 فيلم دون لو فيلم تاعي انايا اللي اسمه سوري مام. سوري مام هي سي فيلم وثائقي قصير يحكي حكايه امين اللي هو ان جون تاتوور الجيريان يعيش حياته بالنمط اللي بغاه هو، لكن هو il est tiraillé entre sa passion pour le tatouage والحب تاع يماه، باسكو يماه ان فيت هو يخدم تاتوور ويماه قري شريعه في الجامع. دونك حبيت نوري هذا لو كونتراست بين حنا نعرفوا بليك الجزائري يماه عزيز عليه بزاف. دونك حبيت نوري هذا لو كونتراست بين حياته والنمط تاع حياته والحب تاع يماه، شكون راح يغلب الحب تاعو للتاتواج ولا الحب تاع يماه. هذا الفيلم هذا il a eu des critiques et pour moi elles étaient pour la plupart guère positives. même اللي ما عجبهمش الفيلم لي كريتيك تاعهم كانوا مبنيه على منطق، وانا كي تكون اون كريتيك مبنيه على منطق دونك مرحبا بها. غراس لهذا لو فيلم قدرت نبارتيسيبي لبليزيور فيستيفال. الفيستيفال تاع توات سينما في اضرار وين ديت لو دوزيام بري تاع الجوري، فيستيفال تاع بروميير بلان دانجي في فرنسا، فيستيفال تاع لو كور ميتراج عرب في الاسبان، وفيستيفال تاع بوردر ارت في النوفو مكسيك. لو سينما الجيريان فيه بزاف بوتونسيال باسكو عندنا دي تكنيسيان فريمون اكسترا اوردينير، باسكو لي تكنيسيان تاعنا لا بلوبار تعلموا شغل سور لو تا، ما عندهمش دي فورماسيون. لا تلقاه كيما نقولوا حنا ينافيغي بوالو يخدم لك فين. il faut croire en ses rêves et se donner les moyens de les réaliser. il faut prendre le temps d'écouter l'autre. Il faut quand on fait un film documentaire ou là en général n'importe quelle personne تقدر دير معاها film pour moi parce que chaque histoire تاع chaque انسان est unique. donc هذه هي